ورحمة الله تعالى وبركاته. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله هو تتمة للدروس ديال لي بروفيزيون اللي كنا بدينا، واللي بدا بهذا الدرس ديريكتومون راه يقدر ما يفهمش، يحاول ما امكن يرجع للبارتي الاولى، لانتروداكسيون البارتي الاولى، باش يفهم شي شويه شنو هما لي بروفيزيون وعلى شنو وقتاش كنديروهم وعلاش. التتمة ديال لاكتيف ايموبيليزي، وهاد المره غادي نديرو لا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر دو بارتيسيباسيون. Les titres de participation font partie de l'actif immobilisé. Par contre, les TVP sont partie de l'actif circulant. Donc, on va voir les provisions pour dépréciation des TVP ou des TP. كاين فرق ما بيناتهم بجوج. باش نفهموا مزيان لابد خصنا نبداو بواحد ليكزامبل. عندي واحد البورتفوي فيه لي تيتر A B C. النومبر دي تيتر A فيه 100 تيتر، 150 B، 300 C. Prix d'achat titre, le prix unitaire 300, 140, 50. La valeur à l'inventaire N-1 ou la valeur à l'inventaire N. شنو هي المعنى ديالها؟ سي الكور بورسيي. شحال القيمه ديالو في لابورس نهار 31 12 N-1 وشحال هي القيمه ديالو في لابورس 31 12 N. وقتاش كتكون عندك بروفيزيون؟ هنا بالنسبه لينا هاد الكال اللي بدينا بها الاولى ما دخلناش ليه لا سيسيون، يعني ما دخلناش الفونت. غنهضروا على هاد الكا هادي ومن بعد غادي نديروا لا سيسيون نهضروا عليها حتى هي. وقتاش كتكون عندك البروفيزيون؟ الوقت اللي تيكون الثمن في البورصه نقص نهار 31 12. حنا بشحال شرينا هذا شريناه ب 300، ولكن نهار 31 12 ان موان ولا ب 320. يا با دو بروفيزيون. ما نهضرش على لا بروفيزيون الا كانت عندي الثمن تزاد. بار كونطر نهضر على لا بروفيزيون الا الثمن نقص. لاحظ معايا 300 ولا 320، اذا ما كايناش بروفيزيون في ان موان 140 ولا 120 كاينه بروفيزيون د 20، و50 ولا 40 كاينه بروفيزيون ديال 10. اذا لا فالور د لانفونتير ان شريتو ب 300 ولا ب 290 نقص ب 10، شريتو ب 140 ولا ب 100 نقص ب 40، شريتو ب 50 ولا ب 44 نقص ب 6. دونك هنا فيهم بثلاثه كاينه بروفيزيون، وهنا كاينه بروفيزيون غير في هادو بجوج. كنستعنوا بواحد لانيكس، وحتى لانيكس لما بغيناش نديروه راه كل تيتر كنحسبوه بوحديتو، مي لانيكس كيسهل علينا شي شويه. لاحظ معايا لانيكس كي كيكون تيتر A B C، النومبر دي تيتر 100 150 300. دابا نبداو نحسبوا لي بروفيزيون. لاحظ معايا 300 320 يا با دو بروفيزيون، 140 120 غادي ندير 140 ناقص 120 مضروبه في النومبر دي تيتر. شحال هما اللي تخلي عندي 150. دونك 140 moins 120 fois 150 est égal 3000. كذلك 50 moins 40 est égal 10. 10 fois 300 est égal 3000. لاحظ وقتاش كانت عندي البروفيزيون؟ ملي الثمن نقص. الثمن ملي تزاد يا با دو بروفيزيون. كندوز البروفيزيون ان. بشحال شريتو؟ 300. بشحال ولا؟ 190 290. Donc 300 moins 290 est égal 10. Je dois multiplier 10 fois 100. 10 fois 100 est égal 1000. Idem pour B et C. 140 moins 100 parce que je l'ai acheté à 140. Maintenant la valeur d'Yellow la bourse égale 100. Donc 140 moins 100 est égal 40. 40 150 est égal 6000. 50 moins 44 fois 300. شريته ب 50 ولا ب 44 fois 300 égale 1800. Flaggistement كاينه سوا دوتاسيون سوا روبريز. لاحظ معايا فلاجيستومون ديما باش تجيك مزيانه. شوف جديده ناقص القديمه، عطاتك بليس دوتاسيون عطاتك موان روبريز. جديده ناقص قديمه، اولا كترجع لذاك الطابلو اللي عطيتكم المره اللي فاتت اللي فيه غروسو مودو واش البروفيزيون ديال هذا العام كبر من العام اللي فات، كطرح هذوك لي كيسيون اللي درنا. لاحظ معايا 1000 موان 0 بلس 1000، 6000 موان 3000 بلس 3000، 1800 موان 3000 سي 1200. هيا دونك موان 1200. دونك عندي هنا كونستاتاسيون، هنا اوغمونطاسيون، وهنا ديمينيسيون. مادام انا خدام غير بلي تيتر دو بارتيسيباسيون نقدر نجمع هادو.
كاملين 1000 بلس 3000 تيغال 4000 و 1200 بوحديتها اللي كاينه دونك 1200. شحال من اكريتور عندي؟ جوج. عندي اكريتور ديال هادي ديال الدوطاسيون اي اكريتور ديال الغوبريز. لاحظ معايا نفس l'écriture c'est dotation aux provisions pour dépréciation des immobilisations financières. قلت لكم على لي تي بي راه كينتميو لي immobilisations financières 63 92 et provision pour dépréciation des TP 29 51. شحال القيمه ديالهم؟ 4000. دابا الا بغينا نديرو الغوبريز خاصني نكونستاتي باش بالغوبريز وندير ديمينيسيون او لا غوبريز. لاحظ معايا هاد البروفيزيون كتجي الفوق provision pour dépréciation des TP et reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations financières. لاحظ معايا ملي كتصايب هاد الطابلو كتسهل علينا لي زيكريتور. مفاهمين؟ دابا غادي ندوزو لا سيسيون ندخلو عليها لا سيسيون ندخلو على لي تي بي لا سيسيون فيه ثلاثه ديال لي زيكريتور خصك تعقل عليهم. الاولى في الجور دي سيسيون. جور دي سيسيون كتكون هكا كندير سوا لا بنك سوا لا كاس سوا كريون سور سيسيون دي زيموبيليزاسيون ومعاها السيرفيس بونكير و ليتا تي في ريكوبيرابل. وقتاش كيكون السيرفيس بونكير؟ سي لا فونت تي بار بنك. الا كان لا بنك كتولي عندي السيرفيس بونكير et l'état de TVA récupérable généralement 10%. Et je dois créditer le compte produit de cession des immobilisations, c'est le PCI. شنو كنحط في لي فالور؟ لي فالور هنا كنحط البري دو سيسيون. شنو معنات البري دو سيسيون؟ هي لا كونتيتي سيدي في البري يونيتير دو سيسيون. لا كونتيتي سيدي فوا البري يونيتير دو فونت. هنايا في السيرفيس بونكير هي لا كوميسيون اللي خدات البنكه. هنا لا كوميسيون ممكن يعطيوها لك اور تاكس، ممكن يعطيوها لك تي تي سي، ممكن يعطيوها لك يونيتير يعني بري يونيتير يعطيوك 2 درهم بار تيتر. دونك خاصك تملتيبلي جوج فوا لو نومبر دي تيتر سي دي. وهناك والتي في سور سيسيون كتشد تي في كتشد الكوميسيون كتضربها في التي في يعني هاد التي في راه على الكوميسيون. كتشد الكوميسيون اللي كانت مثلا 300 كتضربها في 10% هي 30 كتولي عندك السيرفيس بونكير تي تي سي سي 330. باش تلقى المونطون ديال البنكه كدير البري دو سيسيون موان كوميسيون موان تي في ها هو. هادي هي لا فورمول ديالها. على دات لانفونتير عندنا دو زيكريتور. الاولى لانولاسيون دو لونسيان بروفيزيون سي ليا ليو. الا كانت عندك بروفيزيون العام اللي فات خصك تانوليها وهنا ليكريتور ديال لانولاسيون ها هي كنانوليو باش بالغوبريز. وكندير ليكريتور دو سورتي كونستاتاسيون دو سورتي ديموبيليزاسيون. مادام هو ايموبيليزاسيون الا وخص ضروري نخرجو منين من البيلون. داكشي علاش كنكريديتي لو كونت تي بي هو في الاصل خصو يكون في الديبي وكنكريديتيه باش ندير له السورتي بار لو ديبي دان كونت ديال لا في ان ا دي زيموبيليزاسيون فينانسيير سي دي اللي كاين في 65 14. وهنا كندير لا فالور دونطري. ولا فالور دونطري شنو هي la quantité cédée fois le prix unitaire. La quantité cédée fois le prix unitaire d'achat. هنا la quantité cédée fois le prix unitaire de vente وهذه la quantité cédée fois le prix unitaire d'achat هي la valeur d'entrée. هاد لا سيسيون غادي نحاولوا ندخلوها في ليكزيرسيس اللي كان عندنا قبل. لاحظ معايا نفس ليكزامبل ديال قبيله غير هنا خدينا لا سيسيون ديال بي بار بانك 50 تيتر بي او بري دو 150 كوميسيون 2 درهم بار تيتر تي في 10%. الطابلو ما غيتغيرش غيبقى عندنا الاولى مزيان. غير في بي هو اللي غيتغير لينا شي شويه. غنقسم لا كونتيتي سي دي ولا كونتيتي نون سي دي اولا البي سي دي لو تيتر سي دي اي لو تيتر نون سي دي 50 100. هنا في لا بروفيزيون القديمه كنحسب عادي ولكن لا بروفيزيون الجديده يا با دو بروفيزيون ميم سي لا فالور اي ديمينيي. لاحظ معايا شريتو ب 140 ولا ب 100 وما درتش ليه لا بروفيزيون ديالو هنا. علاش ما درتش لا بروفيزيون؟ حيت هو تباع. اذا شنو ممكن نستنتجو هنا؟ جوج د الحالات اللي ما كيكونوش فيهم لو بروفيزيون. الوقت اللي الثمن تيطلع او كيبقى هو هذه الحاله الاولى يعني الثمن ما كيهبطش. والحاله الثانيه ملي كيتباع شي حاجه ما عندكش ما يمكنش دير لها البروفيزيون. انت ما عندكش 50 تيتر
ديال بي، اذا ما يمكنش نديروا له البروفيزيون، لا بروفيزيون ديالها ما يمكنش تكون هنايا. ولكن هنا درنا له البروفيزيون. علاش؟ حيت ان تيتر اللي هو كونسيرفي بقى عندنا، درنا 140 ناقص 100 فوا 100 اي في لاجوستمون ندير 4000 موان 2000 ايتيغال 2000. اما هادو راهما ليكزامبل اللي درنا قبيله بقاو هما. شنو هما لي زيكريتور اللي عندي اي لا دوتاسيون، وعندي لا ريبريز، وعندي دوطر زيكريتور ديال السيسيون. لاحظ هذه الدوتاسيون المجموع ديالها، هذه ريبريز ليكريتور ديال الريبريز، ولا سيسيون ايتي بار بانك سيرفيس بانكير قلنا 2 درهم بار تيتر، وعندي 2 دراهم و50 تباعت، دونك 2 فوا 50 ايتيغال 100 فوا 10% ايتيغال 10. والبرودوي دو سيسيون قلت لكم هو البري دو فونت، 50 تيتر تباع ب 150، دونك 50 في 150 كتعطينا 7500. تقدروا ترجعوا الفيديو تلقاو هاد لانفورماسيون ديال 150. اذا 7500 نقص منها 110 تعطينا 7390. هنا ليكريتور ديال السورتي، هنا سورتي اسمح لي ماشي ريبريز، سورتي كندير لا في ان ا ديزيموبيليزاسيون فينانسيير سي دي والتيتر سي دي. شحال من تيتر بعت؟ 50. بشحال شريناه؟ دونك 140، دونك 140 فوا 50 ايتيغال 7000. هادو هما لي زيكريتور اللي كيعطيونا في لي تي بي. ما يمكنش يفوتوا لينا هاد لي 4 اكريتور، هاد لي 4 زيكريتور هما اللي كيكونوا عندنا. في الناس ديال البكالوريا شوف اللي عندك كتب، اللي ما عندكش ما ديرهاش. فاهمين؟ دابا ما تنساوش انكم تابوناو، وما تنساوش انكم تطرحوا علينا لي كيسيون اللي ما فهمتوش، وحنا غادي نجاوبكم ان شاء الله، اما في فيديو اما في كومونتير نيت. وغيكونوا عندنا دي فيديو وحدين اخرين ان شاء الله الكماله ديال لي بروفيزيون، او لي فيديو اللي غادي نجيو عندهم علاقه مع لاكتيف سيركيلون. ميرسي.